يا رب استفتح يا رب. يا رب استفتح يا رب. ماشي تشتري بناديل؟ لا، ايش العفنة دي؟ روح امشي يد من هنا، انت امك وابوك سايبينك ليش كده؟ الله يسامح كده، الله يسامح. تشتري مناديل يا حاج؟ اشتري يا حبيبي، انا افضل زعلان. كنت عمال ادور على حد اشتري منه مناديل. بس انت بتشتغل في الشغلانه دي من انت ايه؟ من زمان. من زمان؟ يا ابني انت لسه صغير. ما انا بشتغل كده عشان ابويا طرد امي من البيت، وعشان اصرف على امي. تشتغل عشان تصرف على امك؟ بشتغل كده عشان ابويا طرد امي من البيت، وعشان اصرف على امي. تشتغل عشان تصرف على امك؟ هي بكام؟ 2 جنيه ونص. 2 جنيه ونص؟ خد يا ربنا يسترها عليك.